تحية نضالية ل Maroc 24 من هذا المنبر. تبارك الله عليكم. تنقدم نفسي باسم التنسيقيه الاقليمية ديال المرشدين الغير النظاميين مدينة مكناس. انا كنمثلهم ناصر عبد الاله، الممثل المنسق والمنسق الاقليمي لمدينة مكناس ديال المرشدين الغير النظاميين. تنتواجدوا هنا امام المندوبيه اللي المطالبة بواحد الرخصة ديال الاعتماد ديالنا اللي كانت ضاعت من يدينا على قبل واحد الامتحان اللي كانت تعطى، واحد الامتحان وتعطى الناس اللي ما عندهمش خبره، ما عندهمش كفاءة في هذا الميدان. حنا اصحاب الكفاءه وحنا اصحاب الخبرة في هذا الميدان ديال السياحة منذ ازيد من 40 سنه، 30 سنه، 20 سنه. الدراري اللي تشوفهم واقفين هنايا اغلبية 40 سنة عندهم، وعندنا لغات الحمد لله، وكنتوصفوا بسميتو بكفاءة ميدانية عندنا. ومن هذا المنبر انا تنطلب السلطة المحلية والسلطة المعنية باش يشوفوا لنا حل بهذه الفئة الهشه ديال صاحب الجلاله محمد السادس نصره الله، اللي من هذا المنبر كنشكرو لحقاش هو كانت الكلمة ديالو السامية اللي هيكله جميع القطاعات الغير المهيكله في لقطاع المهيكل، يعني في جميع الميدانات ميادين، ونصر الله. وتحية طيبة للجميع. وحنا جينا هنا كما كتجيو، كنا دوزنا عامين النضال، جا كوفيد وقفنا عامين، دابا حنا 4 سنين وحنا كنعانيو، ويعني ولا واحد la souffrance لداخل نفسانيا ومأزمين ماديا من كل جهه. دابا كنطلبوا السلطة المحلية باش قد كنا راسلناهم وراسلناهم، مازال ما عطاونا حتى شي. كانوا داروا معنا في مارس باش يديروا لنا واحد الامتحان شفوي، ولكن لحد الان مازال ما شفنا حتى شي حاجه. اليوم 31 مارس. حنا مع هذه اتخذنا قررنا وقررت النقابة ديالنا اللي تحت عاطينا المظلة ديال اللي مرة كنشكرها، النقابة ديال الاتحاد العام الديمقراطي للشغالين المغرب. السلام عليكم. الاسم الحافظي حسن، مدينة مكناس، مرشد سياحي مدة ديال 35 سنة وانا تنمارس هذه المهنة، وتنعرف مزيان الميدان ديال السياحة، وعندي كفاءة مهنية، وتنعرف المرشدين ديال مدينة مكناس اللي عندهم في مرشدين بالرخصة، وانا هما تيعرفوني وتعرفني الناس، وعندي علاقة طيبة مع الناس، وعندي السمعة مزيانة، ومدة 35 سنة، وتنهضر من كل طرف شوية، من أي لغة تنهضر فيها، والسائح تيمشي معايا تيمشي فرحان، تيتسارى، ما تيمشي احسن من هذاك المرشد اللي عنده الرخصه. وانا تنعرف نهضر باللغة الاسبانيوليه والطليانيه والفرنسيه وشوية الالمانية وشوية الانجليزيه. والسياح ما عمر شي سائح مشى معايا وتشكى مني ولا تشكى الفرقة السياحيه. مده 35 سنة عندي الحسن السيرة ديالي نقيه، ما عمرني مشيت للحبس، ما عمرني هادي. وتنمشي مع النصارى تيسحبوا من الناس ديال المدينه، بالتالي انا مع دوزت الامتحان اللي دوزته في الرباط تسحبوا من انا رقبت الرخصه، وانا ما قبضت الرخصه، ومعروف في البلاد ومعروف وعارفين الناس تنسوى. والله ينصر سيدنا. وراه حنايا دابا على ما تنقلبوا على رخصه باش نخدموا على وليداتنا. انا عندي جوج الوليدات، مده ديال 35 سنة وانا تنمارس هذه المهنه، ما بقى لي ما ندير، عندي حتى شي مهنة اخرى ما غادي ندير، هذه هي المهنة اللي تنعرف. وثانيا الحمد لله السمعة ديالنا مزيانه والسلوك والسيرة ديالنا نقيه، وقهرونا بالكوميساريات يومينات يومينات، ضرب انا 12 سنة ديال الكوميساريه يومينات، ولكن الحمد لله ما عمرني مشيت للحبس، ما عمر شي نصراني تشكى بيا، ما عمر هادي. وهو هذا الشيء اللي تيبغي. والله ينصر سيدنا، راه عطانا هاد البادرة هاد الرخصة عطاها لنا سيدنا الله ينصرو، ووحدين اخرين مشينا دوزنا الامتحان في وزارة السياحه. والله ينصر سيدنا والله ينصر الملك وعسى محمد السادس، والله يخليكم لينا بركه. وشوفوا من حالنا، وراه هذا الشيء اللي عطى الله، راه عندنا الوليدات وراه حنا محقورين، راه مده ديال وعامين ما لقينا ما ناكلوا ما نشربوا، والله العظيم ما لقينا ما ناكلوا ما نشربوا. عطاونا ديك الجوج خطرات ديال التضامن ولا ثلاثة الخطرات، من بعد بقينا جالسين. وانا في الاخر بقيت تنبيع الكارو، بقيت تنبيع اللي ما لقيت، ما خليت ما درت. خدمت sécurité 12 ساعة ب 1000 ريال في الليله، وتنعس تنخرج في الظلام وندخل في الظلام، ولادي ما خصهم الماكله، خصهم المدرسه، عندي جوج الولاد بقيت التمدروس وما عندي ما ندير. نعم سيدي، والله ينصر سيدنا، والله عاش الملك، والله يخليكم لينا بركه. عاش الملك بشعار الله الوطن الملك.